بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح شاباش. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار شاباش. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم ठीक है बेटा, في शाबाश. بيوت أذن बस करो, शाबाश, माशाल्लाह.